اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. خلينا نشوف بشارة الله سبحانه وتعالى إلك يا أصحاب مواليد برج الدلو. خلينا نشوف بشارة الله وبشارة الملائكة وبشارة الروحانيات وبشارة ملك جبرائيل بنية باب الفرج لك يا صاحب برج الدلو. اكتب بالتعليقات استغفر الله يا ربي واتوب اليك، لان انت تحتاج للاستغفار دائما يا مواليد برج الدلو. يا مواليد برج الدلو، راح اخليكم مقطع صغير، تمام؟ يعني يحكي لكم عن القلب شلون ينبض على الفلوس. يلا، وهسه نبدي القراءة لأصحاب مواليد برج الدلو. ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. شوف يا برج الدلو، أنت يعني جايك خير، جايك خير وسعادة، جايك الرزق من بعد صبر، جايك شي فرحة، يعني راح تجيك فرحة، راح تجيك يعني فرحة ماكو من بعدها فرحة، راح يجيك رزق خير وبركة من حيث لا تحتسب يا مواليد برج الدلو. مواليد برج الدلو، يعني انت عندك بداية جديدة، انت راح يكون اكو الك بداية جديدة للسفر وللرزق وللخير وللبركة يا برج الدلو. برج الدلو برج الحلو. شوف يا برج الدلو، فراح يكون عندك حب حقيقي موجود بحياتك، وراح يكون اكو الك زواج واكو الك نصيب بالزواج، وراح تخلف من هذا الحب اللي انت تتمناه يا برج الدلو. شوف يا برج الدلو، يعني انت مريت بصعوبات ومريت بشغلات يعني اللي ما حد مر بيها مثلك، تمام؟ انت مريت بحروب وقاتليت نفسيا وجسديا ومعنويا، تمام يا مواليد برج الدلو؟ فأنت صبرت هواي، صبرت يعني 5 سنين، 6 سنين، 4 سنين، 10 سنين، أنت صبرت ونجحت، والله سبحانه وتعالى راح ينطيك على قد صبرك يا برج الدلو. شوف يا برج الدلو، الله سبحانه وتعالى راح يقدم لك الخير يا برج الدلو. شوف يا برج الدلو، انت تعبان حاليا بالفترة اللي جاية، انت كلش تعبان يا برج الدلو، فانت انتبه على ايديك، عندك اوجاع بايديك، عندك تجرح بايديك، عندك خدوش بايديك، عندك خدوش برجليك، فانتبه يا مواليد برج الدلو على صحتك يا حبيبي. انت انتبه يا قلبي يا برج الدلو. شوف يا برج الدلو، الله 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 عليك يا برج الدلو، والله العظيم راح يجيك حب ما من بعده حب، راح يجيك حب يعني يعيش وياك لحد الموت، راح يجيك الشيء اللي انت تتمناه يا برج الدلو لحد الممات. ويا أنثى برج الدلو، انت أنثى جميلة، جميلة جدا جدا جميلة، تمام؟ فانت صاحبة عيون وسيعة وجميلة، صاحبة وجه جميل، وجه مقبول يا أنثى برج الدلو، صاحبة حواجب حلوة، خشم حلو، يعني فم حلق حلو ورقبة جميلة وصدر جميل وجسد جميل، يعني كل اللي يشوفك يعشقك بموت يا أنثى برج الدلو. لكن راح يجيك حب ما من بعد حب يا أنثى برج الدلو. فيا صاحب برج الدلو، راح يجيك الحب اللي انت تتمناه بحياتك. ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. راح يكون أكو عندك مناقشات يا برج الدلو. يلا يا برج الدلو، ما شاء الله تبارك الله، راح يجيك الخير الواسع حتى لو كان في بقاع الأرض، حتى لو كان في بقاع يعني البحار، في بقاع البحار. هذا الخير راح يكون مخصص إلك يا مواليد برج الدلو. يعني حتى لو كان تحت البحر، الله سبحانه وتعالى راح يكتبه إلك. حتى لو كان تحت سابع أرض، الله سبحانه وتعالى راح يخلي هذا الرزق مكتوب إلك، تمام؟ فشوف يا برج الدلو، عندك أمنيات راح تتحقق إلك بإذن الواحد أحد. صدقني صدقني، يعني أنت دائما ترفع إيدك لله سبحانه وتعالى وتطلب أمنيتك، تمام؟ فأمنيتك أنت راح تتحقق إلك يا مولود برج الدلو. مبروك عليك يا مولود برج الدلو، الله سبحانه وتعالى راح يحقق لك أمنيتك لك. فالله سبحانه وتعالى راح يحقق لك أمنيتك حتى لو بعد حين. يا أصحاب مواليد برج الدلو، هاي الطاقة مفتوحة مفتوحة مفتوحة، وبشارة الله سبحانه وتعالى مفتوحة راح تكون لكم يا مواليد برج الدلو. الله سبحانه وتعالى يحبك ويعشقك، وعندك روحانيات عالية يا أصحاب مواليد برج الدلو. شوف يا مواليد برج الدلو، انت قاعد جاي تراقب احد او جاي تراقب مال عندك يا مواليد برج الدلو. مواليد برج الدلو، راح يكون اكو الك يعني ارباح، راح يكون اكو الك ارباح بالرزق، وراح يكون اكو الك ارباح بالمشروع اللي انت راح تشتغله، راح يكون اكو الك ارباح بالشي اللي انت تتمناه يا مواليد برج الدلو. لكن عليك الهمة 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 يا مواليد برج الدلو، لحتى شنو؟ الله سبحانه وتعالى يستقبل منك كل ما ترفع ايدك لله سبحانه وتعالى وتطلب من عنده، راح يزيدك من خيره ونعيمه. خزائن الله سبحانه وتعالى ما تنتهي عمرها وحياته. استقبل الثروة، استقبل الثراء يا مواليد برج الدلو. مواليد برج الدلو، السنين القادمة الله سبحانه وتعالى راح ينطيك الشيء اللي انت تتمناه، وراح ينطيك الثروة اللي انت تتمناها، لان طلعت لك علامة الشمس. علامة الشمس، فعلامة الشمس معناها علامة الثروة، علامة الحب، علامة الخير والبركة. يا مواليد برج الدلو، احذر من مشاكل، احذر من مناقشات، لا تناقش أحد وأنت في غنى عن هاي المناقشات. مبروك لمواليد برج الدلو، عندك نجاح، عندك نجاح، عندك تقدم يا مواليد برج الدلو. اكو عندك فرحة، اكو عندك عرس، اكو عندك مناسبة يا مواليد برج الدلو. مواليد برج الدلو، راح تكون فرحان مع العائلة، مع البيت، مع الأهل، لكن عندك نجاح، عندك تقدم، نجاح بالدراسة، نجاح في مشروعك، نجاح بالمال. راح يكون اكو إلك تقدم واكو إلك ثراء طائل. عندك ثروة طائلة راح تدخل لحياتك يا برج الدلو، وانت يعني كل يوم تباوع لله سبحانه وتعالى بالليل وتطلب من عنده الشيء اللي انت تتمناه يا برج الدلو. صح انتو عانيتوا هواية يا مواليد برج الدلو، وتعبتوا بحياتكم هواية يا مواليد برج الدلو، لكن الله سبحانه وتعالى راح يحقق لك امنيتك يا اصحاب مواليد برج الدلو. فالله سبحانه وتعالى راح ينطيك على قد نيتك يا برج الدلو، وما راح يخليك حزين ولا راح يخلي دمعتك تنزل يا مواليد برج الدلو. راح تبكي من كثر الفرح اللي انت راح تمر به يا أصحاب مواليد برج الدلو. استقبلوا طاقة الثراء، واستقبلوا طاقة الحب، واستقبلوا طاقة الشفاء. استقبلوها، قولوا يعني استقبل من الله سبحانه وتعالى طاقة الشفاء وطاقة الحب وطاقة الثراء، لحتى الله سبحانه وتعالى يقدم لك الخير بما الله يستخاره إلك. يعني الله سبحانه وتعالى هو اللي يجيب لك الخير وهو اللي يبعد عنك الشر، تمام؟ عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. فالله سبحانه وتعالى دائما يعرف الكاف والنون، وهو يعرف شنو يقدم لك يا أصحاب مواليد برج الدلو. استقبل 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 الحب والثراء والشفاء يا برج الدلو. فديتك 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 فديت ربي الخلقك يا برج الدلو. أتمنى الاشتراك بقناتي قديسة الأرواح الملكة حورية، وفضلا وليس أمرا like، مشاركة، متابعة. أحبكم هواية، و bye، مع ألف سلامة.